طبعا ابوي رايح الدوام. حجي صباح الخير. شلونك، شو اخبارك؟ شنو رايح دوامك؟ ان شاء الله. انا هم رايح الدوام. هسه راح اروح، لا ملازم لا شيء، عندي المدرسين 3 ملازم 4 قالوا جيبهن. هسه راح اروح داريني بحبحها. تفضل. هلا خال، تفضل. انت خالي. هلا خال، نورت. شلونك؟ شلونك خال؟ صباح الخير خال، شلونك؟ زين؟ يلا يبا. بحبح. خال عندي ملازم، مدرس طلب عندي ملازم ب50,000. ملزمة ب20، 3 ملازم 60، 10 راح اكملها انا. مو ذاك اليوم اشتريت انت ملازم؟ اي بعد لازم ملازم مال مدرسين هسه، مال مدرسينا. وغير تريدنا ننجح انا السادس راح اصير لك قاضي؟ ان شاء الله ان شاء الله. اي الله يبا، بحبحه بحبحه يلا. بحبحه. بحبحه. يبا يلا. يبا الفلوس وين كان؟ 25. يبا وين تكفي 25؟ 50؟ 50 مصمت مصمت. يبا والله قلت. يلا يبا مع السلامة، توصل بالسلامة إن شاء الله. سلامة حجي. يبا إن شاء الله راح أصير لك محامي، بعدين أقدم على القضاء، راح أصير قاضي أول واحد بالبصرة. يا الله. تفرح بي إن شاء الله. أصير. يما صباح الخير يما. ماما صباح الخير، شلونك؟ يما يلا حروح، أنا لازم ملازم أجيب. شو ما خذيتنا؟ ما انطاني، انطاني بس 25 ما يكفي. زينة ولا مش زينة؟ زين طيب. لا ورقة انطيك اياها كذا. يلا جيب. يلا اشرب الله هاي الشاي، شاي من الساعة 6 الصبح. أحلى طالب أني، خالب ربك شو الجمال مال الطلاب؟ الله يديك العافية، مغرور يعني. أنا مغرور. زوين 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 زوين، طين فلوسي زوين زوين، طين فلوس، ابدا اروح المدرسة، يردون ملازم من عندي. شوياك باويلي زوين. ايه هذا الرحمن كذي. طين فلوس يلا، طين فلوس، شوياك زوين، يردون ملازم من عندي قوم. لا ما عندي والله. شنو وين ما عندك؟ ابدا اروح يلا. ما عندي والله. شنو السالفة؟ تفكر تطيق. لا تفكر يا اخي. يا صباح الخير عمي بالعباس، مشتاق لك ستيف، صار لي قد ما شايفه. شلونك؟ شلتنا ماكو. طبعا انا قاعد بهاي الرحلة، شوفوا بهاي الرحلة قاعد. انت ايش عندك قاعد يمي؟ شو اسوي بعد؟ قوم ستيف، شلتنا ماكو، ويا شلتنا ماكو. يلا خل نروح نشرب. والله عبالهم دوامهم. نروح نشرب ربك. يلا هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ مرحبا، شلون شلي؟ انا بس شوف المراقب، خرب عظم مراقب تخبل ضربه ويلي. مراقب راح اشرد، اذا سجلنا هروب بوكسيات تصير، بوكسيات بوكسيات تصير. اعرفكم على الصف الجميل، ستات الشعبة، ستات الباء. طبعا اكثر شخص ستات بالعالم هذا، شوفوا مريض عجب، مريض وجاي يعني تخيلوا. صار لك كم سنة بالسادس؟ كم سنة صار لك بالسادس؟ 2 سنتين؟ هاي ثاني. صار لك كم سنة بالسادس؟ 4 سنوات؟ ما شاء الله تبارك الله. كم سنة صار لك بالسادس؟ أنت طلع كم سنة صار لك بالسادس؟ 5 سنين يستحق الطيب. أنا بكرت توك جيت ورجعت. صدق صدق كذب، كذب سيسي. طلع بعت بدامه على البطل هذا. جيت رجعني عزي. اوه بس والله زي لابس، اقول لك شنو نروح؟ وين نروح هسه؟ نروح نشوف اطعم مطعم. انا مسوي دايت زين، شو خل اروح وياك؟ عادي نتريق بشيء. مشاوي تكه؟ لا وراك تكه. اللي يعجبك. طبعا جاي تنقط، وشوفوا البوت، او شوفوا البوت. طبعا جاي تنقط. حسين صاحبنا السمين. شرى توسلت فيه، قلت له حسين شنو خلينا نطلع؟ قال والله لو 10 دقائق طالب متميز. اي عود هو شاطر، هو شاطر وكذا. هذا اكو وجهي. ما تشرد انت، ما تشرد. انت مو شاطر. انت مو شاطر وبالك عني. ايش قال؟ قلت لكم خلينا نطلع. ليش شردتوا؟ ليش شردت؟ والله جعت راح اتريق. سمعنا شيء صباحي. شيء صباحي. شيء صباحي بسرعة يلا، شيء صباحي. متابعيني مشتاقين لك، صار مو هواي ما سامعينك، ايش بيك؟ شربني شيء بسرعه. هاك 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 بيبسي diet، بيبسي diet. zero calorie. ايه. هذا بيض مال عصفور. جيب بعد. زين يلا حسين سمعنا. يلا. بحلم نصب وانطي واقول ليش خوفك كأنه لو خاطستي كان يوم ما ضرب على الغنم. طبعا جاي تمطر لو خاطستي كان كافي كان خلص عاد. كانت تجيب نصها لي ترى. جيب لي بريج اترسه بيبسي. يلا يلا يا ولد قرر راح نروح. Bye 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 bye، راح اشتاق لكم. صباح الخير، اصبحنا واصبح الملك لله. طبعا انور اخوي مسوي diet اول يوم الي، قايل للكابتن يصير اكل دهون، قال له ما يصير، فراح شو يجيب؟ قال لي روح جيب لي نص تكه ونص كباب. هذا اول يوم مسوي diet عود ردي طلع جسم. يا اخي ماكو هيك امكانية، يعني احلى واحد بالجبل قاعد الساعة 7 الصبح طق لي تكه وكباب، وبالغدا من هسه محضر يحسب، بس يحسب شنو راح اتغدى. قال راح اجيب دجاجه شو وسمكه، هالدرجة يعني متفاعل كلش متفاعل. والساعة هسه شوفوا تو بدت الشمس تطلع الساعة 7 الصبح. ازعاج ولا مو ازعاج ابو حميده؟ ازعاج صباحي ابو حميده بابا، ازعاج ولا مو ازعاج؟ كلش ازعاج يعني. طبعا هواي ناس تسالني رحمن لحيتك وين؟ شاربك وين؟ فحب اقول لكم اللحية والشارب طارن يعني كلش طيرتني الشارب، طلعته من راسي. شنو الحج ما لقينا؟ صرت وايد ناس البارحة حكيت شاربك وين؟ لحيتك وين؟ والله علقت وترجع شوية شباب يعني من كثر كبرت. و طبعا ما لقينا تكه. ابو حميده شنو؟ سلوسي ما لقينا. ماكو تكه سنويرنا راح يقبل الدنيا علينا بالحكي. انتم فاهين؟ انتم ما تعرفون على الساعة بس 6 تكه وكباب منين اجيب لك؟ انتم فاهين هسه قبل واحد فاهي.